الفكرة كلها ان انا هرد على كل الاسئلة حتى لو كانت غبية. فلايك شير سبسكرايب والكومنت بتاعك ويلا بينا في الفيديو على طول. نبدأ بأول سؤال وهو بيقول ناوي تخش كليتي؟ عموما انا مش محدد كلية معينة، لكن محدد الطريق بتاعي او الحاجة اللي انا عايز ادرسها. والحاجة دي هي كمبيوتر ساينس، لكن هي ليها كذا يعني اكتر من طريق. انا لسه ما حددتش هل اخش الكلية دي او دي، لكن الكلية نفسها مش محدد، بس محدد الدراسة نفسها. فاهم يعني الفكرة؟ تاني سؤال بيقول ناوي تتكلم عن المنحة امتى؟ هو غالبا اللي سأل السؤال ده قصده عن الموضوع ان انت تسافر امريكا بمنحة او تسافر تدرس بمنحة. وفي الحقيقة انا لغاية دلوقتي ما لقيتش حاجة معناها ان انا اتكلم عنها، فانا مش هتكلم عن حاجة مش موجودة اصلا. وان كانت موجودة فممكن حد اعلم مني يقول لكم عليها، لان انا الحقيقة ما عنديش معلومة اقدر لكم. السؤال الثالث، هل البنات في المدرسة بيحبوا الولاد العرب؟ طيب، عموما نفسي في موضوع اللي هو ان احنا نمشي بكلام الناس اللي يعني مش عارف في مصر ان هم بيقولوا كلام كده خرافات يعني. هو اصلا هيعرف مين انك عربي؟ يعني هو ممكن اصلا ما يركزش على اسمك في البداية او ما يعرفك. فلا يعني الكلام ده كله هكسر يعني من الاخر. هم بنات بقى ولاد ايا كانوا، ايوه ما عندهمش اصلا يعني ما عندهمش نوع. عادي هتلاقي هنا انواع كتيرة. فايا كان هو بينجذب لشخصيه مش لجنسيه. ما اعتقدش ان ليها علاقه اصلا بانت منين. حد سال السؤال الرابع ده طبعا، هل في شغلانات اقدر اشتغلها من مصر واقبض بالدولار من امريكا؟ يعني حد من امريكا يقبضني وكده. وبالحقيقه هو فيه، لكن الموضوع محتاج تفصيل شويه. اللي موجود لو انت شخص اصلا مصري، ابسط حاجه انا عارفها، انا كاحمد عارفها، في حاجات تانية اكيد بس ده اللي انا عارفه. العمل الحر، انك بكل بساطه بتتعلم مهاره، بتتعلم حاجه وبتشتغل بيها على موقع الفريلانسنج. ويفضل انك تشتغل على موقع فريلانسنج، لان انت لو اشتغلت بودي فكده يقابلك مشكله حساب دولار مش على الدولاري تقريبا، ولازم تعمل باي بال وحوار كبير كده. فلا، فخليك مع مواقع العمل الحر احسن، حتى لو ياخدوا نسبه من شغلك. بس ده هيكون احسن ليك انك تشتغل بودي، وفي الاخر الدنيا تبقى يعني في حته تحويل الفلوس. السؤال رقم 5، أفضل طرق السفر كطالب؟ لو تقصد كطالب قدي يعني في ثانوي في مصر مثلا وعايز تسافر أمريكا، فأنت الأفضل ليك إنك تستنى لما تكمل 18 سنة وتاخد شهادة الثانوي، وتبقى تتعامل معاملة الشخص البالغ اللي هو بيقدم على اللوتري، اللي هو بيروح بفيزة الدراسة أيا كان بقى. فده رأيي يعني رأيي الشخصي. هل في لو أنت إنك مثلا في إعدادي وعايز تدرس ثانوي هناك؟ موجود طبعا. بس الموضوع صعب يعني، عشان هو متفقين الموضوع صعب، ان انا حتى لما جيت احاول اعمل عنه فيديو ما عرفتش ان الموضوع صعب ان انا اشرحه، حتى ان انا مش فاهمه 100% الحقيقه. ده السؤال طبعا السادس، المفروض ان بيقول هل في ولايات بتساعد يعني جامعات في ولايات معينه بتساعد بتديك قرض اعلى او كده يعني من جامعات تانية، وفي جامعات ما بتديش قرض؟ يعني موضوع القرض والجامعات وكده، هو اللي انا اعرفه الحقيقه ان كل الجامعات يعني تقريبا كلهم بيدوك قرض يساعدوك في انك تدفع المصاريف. تمام. ما اعتقدش انها بتختلف من ولايه لولايه، بس بتختلف من سعر الجامعه للجامعه. بمعنى في جامعات غاليه شويه فبتديك قروض اكتر على حسب سعر الجامعه نفسها مش الولايه. فاغلب الجامعات بتدي قروض، والموضوع بيختلف على حسب سعر الجامعه نفسها، سعر الدراسه في الجامعه. سؤال رقم 7، ورينا اصحابك بتعمل ايه في الويك اند. هو انا مش هوريك، انا ممكن اقول لك لان انا مش هعرف اوريك دلوقتي، بس انا في الويك اند يوم السبت النهارده الحمد لله. اللي المفروض احنا كمسلمين، هقول الاول كمسلمين بنعمل ايه في الويك اند. ممكن الطبيعي ان الشباب كده بينزلوا مثلا الداون تاون عادي، بيجيبوا حاجات مشوا شوية. بعدين بنيجي مثلا يوم الجمعة بالليل بيكون تاني يوم أجازة، فبنروح المسجد العشاء نلعب كورة في المسجد لغاية تقريبا الساعة 11 من بعد العشاء، كورة جوه المسجد أيوة. يعني فاهمين، فده كمسلم أنت بتعمل كده. ساعات مثلا أنا كنفسي بروح أتفرج على ماتش مدرسة، في فريق كورة في المدرسة بيلعب دوري تصفيات، بروح أتفرج عليه في المدرج كده. طيب غير المسلمين الامريكان بشكل عام، اي حد هنا في امريكا الطبيعي ان هو مثلا بينزل. انا في مدينتي اللي انا فيها عشان صغير شويه، بينزل يعني ممكن ينزل يخرج مع اصحابه وياكل حاجه كده، يتمشى في الشارع بدون سبب. دايما كنت بلاحظ ان هم بيتمشوا في الشارع بدون سبب مع اصحابهم كده شله مع بعض، وانا ماشي بالعجله فاشوفهم كده كلهم قاعدين مع بعض ومهيصين ومبسوطين الدنيا خالص. ساعات احيانا يعني بتروح رحله بره المدينه اللي انا فيها، او تروح مثلا تزور مدينه تانية. ده في الغالب بيحصل لو حد زي جديد في امريكا فبيحب يشوف اكتر امريكا، فبيطلع بره المدينه وبيروح مكان تاني اكيد فيه حاجات فسح احسن. بس ده اللي بيتعمل في الويك اند. السؤال رقم 8، ازاي اتعرفت على اصحاب عندك؟ والله هو اول حاجه واهم حاجه المسجد. يعني انت لما تيجي هتخش المسجد هتلاقي ناس قدك اتكلم معاهم، حاول تخش معاهم بس مش قوي يعني، تحاول تسالهم كانك يعني واحد جديد بتسالهم عادي. في منهم هيرد عليك ويجي يساعدك، في منهم اللي لا. يعني هتبقى اول حاجه المسجد عموما. بعد كده في المدرسة لما بتخش المدرسة تبدأ إن أنت تتعامل مع ناس مختلفة أيا كان جنسياتهم إيه. مع الوقت بتتكلم معاهم، الإنجليزي بتاعك بيتطور، بتقدر إنك تكون زمالة مش صداقة، بمعنى إنك تشوف الفصل تسلم عليه وتقعد معاه. فاهمين؟
الموضوع كله محتاج وقت، بس اول حاجه تعملها المسجد، الصحابه المسلمين. السؤال رقم 10 بيقول: هل العيشه العائليه احسن في امريكا ولا الفرديه؟ والله هي مش بتتسال كده، بتتسال هل يعني انت لما يكون عندك مسؤوليه ولا لا. لما يكون عندك مسؤوليه عن اسره الموضوع بيبقى تقيل عليك شويه، لما تكون لوحدك بتكون مسؤوليه عن نفسك بس. ف يعني لو انت كشخص معاك اسره فهيبقى الموضوع اتقل عليك من انك تكون لوحدك. اما انك تكون فرد في اسره، اي نعم مسؤوليتك برضه كانت مسؤوليه، بس مش بتكون زي ما تكون انت المسؤول الاكبر. طب انا عن نفسي افضل ايه؟ انا افضل عن نفسي العيشه العائليه، يعني العيشه العائليه بمعنى اصح، يعني بشكل عام يعني. طيب يلا بينا نكمل. السؤال اللي بعد كده بيقول: على مستقبل كرة القدم في أمريكا، وهل فعلا يعني أنت اهتمت بلعب كورة أو كده؟ لو أنت كويس ولا إيه الدنيا؟ هل مثلا زي في مصر في واسطة والكلام ده؟ هو في الحقيقة الكورة هنا طول ما أنت كويس هتلاقي. ما بقولش إن مفيش حاجة اسمها، أصل الواسطة دي يا جماعة حاجة فطرة في الإنسان، بس فطرة موجودة فينا، بس مستحيل تبقى زي في مصر، مستحيل مهما حصل. بس أنت عندك فرصة لو أنت كويس فعلا إنك تبقى لعيب كورة، أنا شايف كده من وجهة نظري يعني. فالفرصة موجودة والنوادي موجودة، والتقديم أونلاين موجود في الأكاديميات والنوادي. الموضوع سهل يعني لحد ما إنك تقدم. السؤال رقم 12 بيقول رقم 13 بيقول: هل أنت ناوي ترجع مصر؟ هو أكيد طبعا ناوي أرجع مصر، لكن مش دلوقتي خالص إن شاء الله، بس هرجع يعني. السؤال رقم 14 هو من شخص يعني صديقي، هو صديقي مفيش غيره تقريبا، وبيقول يعني هو يعني فاهمين يعني مش عارف، بس هو يعني انت لازم اجاوب عليه، ان انا قلت تحدي ان انا هرد على كله ان شاء الله. وخلي بالكم في جزء تاني، عشان عارف ان انا مش هخلص كله بتاع اليوتيوب والانستا النهارده، ممكن النهارده الانستا والجزء التاني يوتيوب. السؤال اللي بعد كده سؤال مهم جدا جدا جدا، وده لان السؤال بيتكلم عن تكوين الاسره المسلمه في امريكا. هل هو شيء ممكن ده بدايه؟ ولو ممكن فهل صعب بناؤه ولا ايه الدنيا؟ اولا مفيش حاجه مش ممكنه في امريكا. امريكا عباره عن اختيارات، انت اللي بتختار انت عايز ايه، وعايز اهلك يبقوا ايه، وعايز عيالك يبقوا ايه، وعايز كل حاجه تبقى ايه. هي عباره عن اختيارات طبعا بتوفيق ربنا، بس هي الموضوع فيها انك ايه، ما كده ما كده اللي انت عايزه. طيب يعني انا مثلا لو انا اتجوزت في امريكا وخلفت في امريكا، هل اقدر اقاوم اللي بيحصل في المجتمع بره ولا لا؟ انا حابب اقول لك ان انا شفت اسر هنا في امريكا، الاسر دي ممكن ان احنا نعمل لهم يعني، مش عارف اقولها ازاي، نعمل لهم بجد يعني هم نموذج لأي حد يسأل السؤال ده. هم برغم إن هم في أمريكا وطبعا بيتعرضوا للمجتمع الخارجي، لكن مع ذلك هم أحسن مننا بكتير. يعني هم مش، طبعا أنا بقول بشكل عام من المظهر ومن ما شاء الله لما تتكلم معاهم ما شاء الله يعني، طبعا حافظين القرآن وطلب علم وكل والصلاة كل حاجة تمام. ففي أسر فعلا بتقدر تعمل كده. طب إزاي عملوا كده؟ يعني هل أنا مثلا أحمد هألف من دماغي؟ لا، أنا هقولك اللي أنا شايفه، وجهة نظري اللي أنا شايفه هو إن أهم حاجة يكون أصلا أنت كرب أسرة عندك عقيدة صحيحة، بمعنى إن أنت مش جاي هنا عشان تتفسح، مش جاي أمريكا عشان تتفسح أو عشان تعيش وتموت فيها. ده مبدئيا كده مفيش، اللي اصلا في بعض اهل العلم قالوا ده حرام اصلا. لكن انت جاي امريكا بهدف ان انت مثلا تحسن معيشتك، وطبعا ترجع بلدك تاني، بس تحسن معيشتك، تكون برضو عارف دينك. ليه تكون مش عارف دينك هنا في بلاد يعني مش مسلمة؟ فانت كارثة كبيرة لو انت بتفكر تبني اسرة مسلمة وانت اصلا ما عندكش العقيدة الصح تقدر تحافظ بيها على نفسك، وعلى نفسك قبل اي حاجة، قبل اصلا عيالك ويعني اسرتك. فبناء عقيدة لنفسك، عقيدة صحيحة نفسك، تعلم عقيدتك، ده هيكون بداية بعد كده انك تعلم العقيدة دي لأطفالك وتثبتهم بيها. تعلمهم الصلاة، طبعا الصلاة بعد العقيدة. أنا بتكلم عن التوحيد، أول حاجة التوحيد أهم حاجة، أهم من الصلاة وأهم من أي حاجة. بدون التوحيد مفيش صلاة أصلا. فلو علمتهم التوحيد الصحيح، علمتهم ازاي يتجنبوا الشبهات، يتجنبوا مثلا الشرك اللي موجود، لو علمتهم كل ده بعد ما تعلم نفسك، هتقدر تكون أسرة مسلمة إن شاء الله، محافظة على دينها، محافظة على كتابها وصلواتها وعباداتها وكل الكلام الجميل ده. فموضوع متعلق بالعقيدة بتاعتك انت الأول، بعد كده أطفالك. انت اللي بنفسك يعني متعلق بيك انت اللي هتحدد هل تتعلم دينك وتقدر انك تدعو لدينك وترد على الشبهات وتعمل ولا لا. فاهمين الفكرة؟ أفضل شغل مجزي يعني بدون شهادة، والله أنا لا أعرفه إن البرمجة اللي طالع عليه من حكاية البرمجة وغيرها، الحاجات دي هي اللي ممكن في بعض الشغلانات متاحة على مثلا على موقع انديد موجودة بدون شهادة، تقدر تشتغلها هنا في أمريكا بدون شهادة. أكيد في منها بتطلب شهادة، لكن في منها من غير شهادة. أي نعم بيكون مرتب أقل شوية، بس بيكون مجزي مقارنة بإنك تشتغل حاجة تانية من غير شهادة. فأنا شايف إن موضوع البرمجة هو أكتر حاجة تقريبا مجزية هنا في أمريكا من غير شهادة.
هل لو انا طالب جديد او لسه جاي امريكا الدراسه في الثانوي هتبقى سهل ولا ايه الدنيا؟ انا جاوبت على السؤال ده قبل كده بس نجاوب عليه تاني مش مشكله، لان الحمد لله متابعين بتزايدوا، فاعمل سبسكرايب عشان تشوف فيديوهات اول باول. انك جديد ده شيء يعني. بص، لو خدنا المنهج بتاع امريكا ترجمناه للعربي، هيبقى عندنا منهج مصر اهو ومنهج الدول العربيه بالعربي ومنهج امريكا بالعربي. لو قارناهم ببعض هنلاقي ان المنهج بتاع امريكا اسهل من بتاع الوطن العربي بمراحل. طيب ايه المشكله؟ المشكله ان المنهج ده مش بالعربي، احنا ترجمناه بس هو في الاصل مش بالعربي، بالانجليزي. فاذا النقطه نقطه انجليزي، هل الانجليزي عندك هتقدر انك تفهم ولا لا؟ على الاقل تقدر تعمل واجبات، تمام. فهو في البدايه طبعا محدش بيبقى، اعتقد انك صعب تجيب ايه حتى، لكن مع الوقت الانجليزي بتاعك بيتطور يعني. ان شاء الله بعد كده حتى تلاقي نفسك الموضوع بيبقى اسهل بالنسبه لك واحسن. بس هو الموضوع كله موضوع انجليزي من الاخر يعني. ازاي المسلم بيحافظ على دينه في امريكا؟ اولا العقيده والتوحيد، زي ما قلت التوحيد اول حاجه قلتها، زي ما قلت في موضوع الاسره التوحيد، تمام. التوحيد ثم اي حاجه بعدها. طبعا الحفاظ على الصلوات، انك تروح المسجد يعني مش مجرد تصلي في البيت، لان المسجد يعتبر هنا هو الحياه يعني. انا سمعت حد هنا عايش في امريكا قال قبل كده، هنا انت بره المسجد انت بالنسبه لهم مجرد عبد. انا يعني بمعنى المجازي انك بتروح مجرد عبد، بمعنى انك يعني مجرد عبد، بمعنى مجازي انك بتشتغل وتعمل، مفيش حاجه، مفيش حياه بالنسبه لك. فالمسجد هنا يعتبر حياة، فمش مجرد انك تصلي في البيت، لا، روح المسجد على قد ما تقدر لما تكون فاضي عشان تحس بالحياة. ولايتي ومدينتي انا في بلاد كاليفورنيا، مش هقول المدينة بالظبط، ممكن قلتها اللي فيها بس نسيت. بس عموما انا هقول المقاطعة هي مقاطعة يولو، اسمها يولو كاونتي، دي المقاطعة اللي فيها مدينتي يعني. لو رجع بيك الزمن هتروح امريكا؟ طبعا ومن غير نقاش. بالنسبة لموضوع اللوتري رد فعلنا وكده، عموما صح، احلى تحية. يمكن هو مش عارف، أنا الاسم مش قدامي، بس هو انا فاكر ان السؤال ده انا كاتب في ورقه هنا والله. فاكر ان كان كاتب السؤال ده وكان حد بيقول لي انا بحبك وكده، فتحيه. انا اسف والله مش قدامي اسمك. لكن عموما اليوم ده ردة فعل انا كاحمد، انا اصلا كنت ناسي يعني، زي ما قلت في القصه الصفحه اللي هم فاكرين، انا ما كنتش في دماغي الموضوع، كنا ناسيين يعني. لما افتكرنا وفتحنا كده فرحت. انا كنت بس اللي انا عملته ان انا كنت مفكر ان احنا مجرد كده خلاص هنسافر يعني، نحجز تذاكر ونسافر. ده اللي انا كنت مفكره. بس طبعا احنا قعدنا بتاع سنه، زي ما حكيت في قصه صفا، واشوفوها برضو، عمالين في مشاكل وفي حاجات وفي ورق. فعشان تبقوا عارفين انا يعني لما تكسب خلاص كده انت هتسافر، الموضوع طلع اكبر من كده بكتير يا جماعه. فردت فعلي بعد، بس ان لسه في حاجات تانية ممكن اصلا لا قدر الله ما يتقبلش. لا قدر الله، خلاص خلصت، ما نتقبلش بعد ما كسبنا في النقطه دي، او ممكن رقمنا يكون كبير. فعلا الموضوع مش سهل حتى بعد القبول. ده سؤالين في سؤال بيقول ازاي تحجز كوره. الحجز في الغالب بتبحث على جوجل ماب مثلا، على جوجل اندور سوكر يعني قريب منك، او اوت دور ايا كان. اندور او اوت دور يا جماعه، اندور ده بيكون ملعب جوه صاله، بس بيكون نجيله وحلو وكل حاجه. في اوت دور وبتحجز من على النت في الغالب، تمام. فكل انا حاسس ان كل محل ليه موقع، حتى المحل اللي قد كده ليه موقع امر سهل هنا. فهتلاقي اكيد المكان اللي يعمل يعني بيوفر انك تلعب كوره فيه ده ليه موقع بتحجز من عليه، مثلا من الساعه كذا للساعه كذا، وبتدفع فلوس اونلاين. وفي ساعات بيوفر انك تدفع وانت لما تروح هناك، وفي طبعا عربون. لكن الطبيعي ان انت بتحجز اونلاين في الغالب يعني، بس طبعا في حجز على الواقع برضه. بالنسبه بقى للنص الثاني من السؤال بيقول هل في واسطه؟ زي ما قلت مفيش واسطه، طول ما انت كويس هتلاقي كويس في امريكا ان شاء الله يعني. اخونا معاذ بيقول هل لقيت طبعا انا فكرت اسمه بس عشان هو كنت بكلمه كتير، صعوبه في اقامه الشعائر في امريكا؟ مفيش اي صعوبه تماما. ده انا احب اقول لك ان في المدرسه، انا في مصر مش فاكر ان كان في مكان نصلي فيه، كنت ممكن نصلي يعني في اي حته، بس مفيش مكان مخصص للصلاه في مدرستي يعني. اكيد كان في بعض المدارس، ومش بس للصلاة، ده مكان بنجتمع فيه احنا كمسلمين، مثلا بنتفق على اجتماع على حاجة نعملها، نشاط نعمله في المدرسة. فمتخيل يعني كمية الحرية موجودة ازاي؟ طبعا السؤال ده يا جماعة ده اتكرر دايما، وزي ما بقول لكم انت لو تحت 18 سنة وعايز تدرس ثانوي هنا في امريكا موجود، ولكن صعب جدا. طبعا انا اعرف منين يا احمد؟ ماشي، صعب. انا يا اخي عايز الصعب ده. انا كاحمد ما اقدرش اقول لك الطريقة عشان انا نفسي مش فاهمها كويس، تمام. فانت يقول عليك ابحث او اسال الذكاء الاصطناعي، لان انا لما سالت الذكاء الاصطناعي وجاوبني بتفاصيل، بس برضه انا ما فهمتش. عرفت حاجه اسمها عرفت فيس، بس برضه ما عرفتش التفاصيل ان انا ممكن اساعدك بيها بمعنى صح. بس انت ابحث. السؤال الاخير، الدراسه صعبه هناك زي ما قلت، موضوع لغه. وبيتضرك، خلي بالك برضه انت مش كله سهل يعني. بس انت مثلا انا في سنه 10، السنه الجايه الموضوع هيصعب شويه، ان انا اخترت مواد اصعب شويه. السنه اللي بعديها انا نفسي انا اللي بختار المواد، اختارها اصعب واصعب عشان اجيب درجات احسن. يعني مثلا اختار الاي بي كلاسز اللي هي جايه من الجامعه عشان اخد درجات، فاهمين؟ بس
طالما جبت اللي هو تمام، خلاص انسى كل حاجه. طبعا يا جماعه الفيديو ده عشان هيبقى ساعه الا تلت لو كملت، فمش هقدر ان انا اجاوب على بقيه الاسئله اللي كانت على اليوتيوب، لان انا كنت نازل على الانستا وعلى اليوتيوب. فان شاء الله الجزء التاني هينزل، ممكن مش هنطول يعني، متخافوش، هرد على باقي الاسئله. بس الاهم من كل ده انك تتاكد انك عامل لايك وكاتب لي كومنت، حتى لو كاتب فيه قلب يا اخي اي حاجه، واعمل شير للفيديو لو تقدر، وسبسكرايب للقناه. ولو عندك المقدره انك تدعم القناه ماديا، فهتلاقي زر اللي هو الانضمام او جوين، وهتلاقي في التعليقات ممكن تدعمني بالسوبر شاتس او اللي هي الستيكرز بتاعت الفلوس. ده كان فيديو النهارده، استنوني في الجزء التاني من الرد على الاسئله. مع السلامه.